قاتل وش بيك ساكت؟ ها راني دون نهرب من قنشوشي. ما لا الحكاية ما هيش قضية نتاع عطش ولا تهرقي من تاع ماكلة. ما هي طالبتني في والو. قدم لي واهدر له، راك مخلي مسافة الأمان. خايف تتنوى وتضربني. قاتلوا له نضربك انت كاش ما درت خاصلة شي نول. هكذا ما طامن المعدلات. قاتلوا راك ناجح ولا بات؟ ها ديت 4.61. مليح هسي، هزينا 4، ديما ديما خير من 5 أو 6 أو. لا لا مانيش خارج الرابع في القسم. هملا. يا وهرتها. ولا نحسبك خارج نمورو 4 في 64 وحدة. ملا راح ذاك الفصل راح مذق. اجت يا راح درمق. ملا كل صباح جداتك تشفشط روحها في الزيوتات وتخبز لك في المذكر والمعارك وانا نقطع فيك على ذيك الصرعوفه نتاع الكلاب بالكروسه ونوصل فيك المدرسة ومن بعد تجيب لي 4. اجت يا حقرا مصعبونا. يا وانت يسهلوا لك في المطعم تخرج خادم ماسح الطوبسي ومخرج عماك ذراع نتاع خبز. اجت يا راهم كي زادونا l'anglais راهو صعبونا ال français ياسر حتى العربية ونسيناها. ها بصح ذا موش معدل يا بني، تقول هزه ارضية على سلم الرشته. يا ودي رشتر. هذا وش حافظ انت قال المعلومات نتاع المصايب. هات الكناش نتاعك هات نفيريفيه. اجت يا عقراب عادوا يعطونا في ورقة برك. هات تراش الورقة ذي هات. راها فوق البيبي طرقتها على امها. يعني وجهك احمر وصحيح وجايني بلا ورقة. ها وش ندير يا جدي، هذاك اللي كان وراني حاس بيهم راهم قلطولي. هات الكفاه يقلطولك. انا الرياضة بون عندي 20 عطيتني المعلمة قال 8. انت رحت لقوينة زعريط وتهوبيقة وبديت زعما تشكيلي. وانا لا. والتربية الإسلامية قد هديت. ها 8. أت لا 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 كنت تقبض الكفار تاع قريش تلقاهم حافظين الإسلام قبيهم المكر تلقاهم يدوا 16. اجدي ما كنتش حافظ يا اخي، كان العرس تاع سيدي اللعوبي وداتني جدة معاها. يا اخي كنت تقول لي سهلونا ودارونا هذيك تاع اربط بالسهم واربط. هي سهلونا بصح في التنقيط هلكونا كاع. درك انا ندير لك اربط بالسهم ونربطك في بليه. اجدي لازم تزيرني باه ندي معدل زين. اتل المعدل اللي جبتو لي اليوم راه ريحته صايشه في الحارة. من المفروض الورقة نتاعك يجيبوها بال combinaison باللي قوات من قوة الريح تاعها. يا كيفاش ندير انا درك؟ استنى استنى، هذا رانا كي عدنا برا تالي تبهدل راه لاحقك في الدار. شوف قرنيه وين تلوح روحك. اجدي والله ما نعاود. يعني القوش نتاع الكاسانكات اللي قال الطبيب ما تسوقهاش وزيد لي قوشك نتاع. ها كما عطاني دواء تاع ممنوع الكسالى، انا دوك نعطيك دواء تاع الممنوع الخارجة عمايا. ها نوض نوض قدامي للدار، نوض زيد وري الورقة نشوف الاجتماعيات والاستقطاعات.